اهلا بكم مرة ثانية مع مهند من بن حموده للسيارات شيفروليه في ابو ظبي والعين 050 516 3525. اليوم بنبارك لكم على الشهر الجديد، ان شاء الله رمضان يكون مبارك علينا كلنا جميعا يا رب. طبعا عروض رمضان الحمد لله بدات، شرفونا واتصلوا علينا عشان تشوفوا شو العروض واخر شيء حصل عندنا في كل عروضنا على السيارات. زي ما انتم شايفين السيلفرادو، الترافيرس، طبعا الليزر، تاهو، سبربن، كله ما شاء الله بعروضه جاهزين عشان نلحق نعيد بيهم ان شاء الله. يلا بينا مرة تانية، اتصلوا على مهند 050 516 3525 من بن حموده للسيارات في ابو ظبي والعين. اهلا بكم.